السلام عليكم. اليوم غادي نشوفو الكالكول دو روفوني فونسيي سولون لا لوا دو فينونس جديد ديال 2019. اول حاجه خصنا نميزو لي زوبيراسيون اللي كيعنيو روفوني فونسيي. روفوني فونسيي كيتمثل في لوبيراسيون ديال لوكاسيون دان تيغان او بيان لوكاسيون دان تيغان اغريكول. واخا يكون اغريكول ما يهمناش، خصنا نشوفو لوكاسيون دان تيغان اغريكول روفوني فونسيي، ولا لوكاسيون دان ابارتمون او بيان لوكاسيون دين ايموبل ماغازان لوجمون اون ايطا نو. يعني اون ايطا نو هي الكلمه اللي كتهمنا هنايا، لوكاسيون دان ابارتمون اون ايطا نو او بيان نامبورت كوا اون ايطا نو روفوني فونسي. الكالكول ديال لي روفوني فونسي. روفوني فونسي لا سوم ديال لويي انييل، يعني النومبر دي زابارتمون لويي فوا البري دو لوكاسيون مونسيال الكل فوا 12 موا، يعني باش نردو الغوفوني انييل كنحطو هنا لي سوم ديال لويي انييل ناقص لي فخي. لي فخي سيبورتي بار بروبريتير دي زابارتمون على شارج دو لوكاتير. كنقصو لي فخي اللي خلص مول الدار اللي كان من المفروض يخلصهم الكاري، مثال فلوس الضو ديالو، فلوس الماء ديالو مثلا، ولا لابونمون ديالو في التليفون ولا كونيكسيون اكسيتيرا. يعني الاستهلاك ديالو خلصوا عليه مول الدار كنقصوه، بلوس لي فخي سيبورتي بار لوكاتير على شارج دو بروبريتير دو لوجمون. يعني داكشي المصاريف اللي خلصهم الكاري اللي كان المفروض خصو يخلصهم مول الدار، مثلا انتروتيان اي ريباراسيون ديال الدار، مثلا الصباغه، مثلا انستالاسيون ديال الماء ولا الضوء اكسيتيرا. يعني اي حاجه خسرها الكاري على الدار اللي ماشي ديالو ديال مول الدار كنزيدوها هنايا. هاد العلاقه، هاد لا فورمول كتعطينا الغوفوني فونسي. الغوفوني فونسي كنشدو داك الثمن اللي لقينا كنقارنو مع الباريم جديد. الباريم هو على الشكل التالي: الغوفوني فونسي طو، يعني الا كان الغوفوني فونسي اصغر قطعا من 30,000 درهم كيتسمى غوفوني اكزونوري دو لامبو ليير، يعني كيكون طو الصفر ما خاضعش الليير. الا كان الغوفوني ما بين 30,000 درهم ودرهم، يعني يكبر قطعا من 30,000 ودرهم واصغر من او تساوي مليون ديال الدرهم، هادو طو ديال امبوزيسيون لامبو ليير 10%. الا كان الغوفوني اكبر قطعا من مليون ديال الدرهم، طو دامبوزيسيون لامبوليير 15%. ناخذ واحد المثال: سوا ان غوفوني دو 60,000 درهم، يعني الحساب من نحسبو هنايا لقينا 60,000 درهم، يعني لي ياخدو اش كيساوي 60,000 درهم كنقارنوه في الباريم هي 10%. اذا 60,000 درهم مضروبه في 10% كتساوي 6000. اذا لي ياخدو كيساوي 6000. اذا 6000 اريغلي افون 1 مارس ان بلس 1، يعني ديما كيتخلص لير جلوبال انيير كيتخلص قبل 1 مارس ان بلس 1. مازال غادي نشوفو الا تعطلش كيطرا. عندنا واحد الكا بارتيكولي هو بيمون لير فونسي فاكولتاتيفمون بار بروبريتير. يعني الا كان هاد الحاله هادي كيكون بروبريتير دو لوجمون بيان لابارتمون بيان تيران نابورت كوا كيخلص فاكولتاتيفمون سبونطانيمون زعما، يعني حبيا من عنده هو كيخلص الليير ديالو مونسيير، يعني كل شهر كيحسب هو راسو ليا شحال كيسوى كيخلصو. ناخدو نفس الاكزومبل السابق. عندنا سواء اني غوفوني دو 60,000 درهم، ومع الحالة الثانية اللي هي هادي بروبريتير افيرس او تيتر دو ليير انيويل 4,000 درهم، يعني المجموع ديال ليير اللي فيرسال في العام كامل وصلت 4,000 درهم. اذا الامبو ديش كيساوي 60,000 درهم محصورة بين 30,000 درهم ومليون اللي هي 10%. اذا لامبو دي كيساوي 60,000 درهم في 10% هي 6000. يعني هذا هو ليير اللي كان خصو، هذا اللي اوبليغاتوار اللي خصو يخلص، ولكن هو سبق لي فيرسومون 4,000 درهم. هاد 4,000 درهم في الفيسكاليتي كتحسب كريدي دامبو. كريدي دامبو يعني ليير دو كنقصو منه الكريدي دامبو كيعطينا الغوليكا دو ليير. الغوليكا دو ليير اش كتساوي؟ اذا 6000 ناقص 4,000 اللي هي 2000. اذا 2000 هي ليير دو افيرسي افون 1 مارس ان بلس 1. هذا هو فيما كان كيخص ليير فونسي سولون لا لوا جديد ديال 2019. اي تساؤل، اي كومونتير، مرحبا.